السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم، وهنكمل إن شاء الله اليونت التاني، الفيديو التالت. طيب أنا هنا على نظام التشغيل اللينوكس، وأنا بكرر ده اسمه زورين او اس. سهل جدا، سلس جدا، هو زي الويندوز تقريبا يعني بالنسبة للناس اللي هي بتلاقي صعوبة. مع إني بنصح إن هو لازم الناس كلها تبقى فاهمة لينكس كويس جدا. طيب نبتدي. أول حاجة نفتح حساب في الجيت هاب. انا ما كنتش هشرح الخطوه دي بس عشان يبقى في استفاده من كل الخطوات، فسريعا هفتح حساب في الجيت هاب. هنا بقول لك اختار باسورد. طبعا هنا بقول لك الباسورد ده اوريدي انا بس عامله في الديمونستريشن ان هو ممكن يبقى كومبرومايزد. فهنختار باسورد تاني صعب. عشان نختار باسورد صعب ممكن نقول له باسورد اونلاين جنريتور. تمام. عشان يبقى الباسورد بتاعنا كومبلكس شويه فهنختار هنا مثلا دي في تولز كتيرة بتساعدنا، بس على سبيل المثال أنا خلاص أخدت الباسورد. أبتدي أعمل له بيست. تمام. هنا بقول له اليوزر نيم أعمل لاب أودو. هنا بقول له إن هو متوفر. البلد تختار البلد، تقول له كرييت أكاونت. عشان ما ننساش الباسورد يعني هشيل الباسورد على جنب. هنا بقول لي فيريفيكيشن. أنا طبعا هعمل بس على الميل أسيف. ماشي. هنا هنتظر لحد ما الميل يوصل. طبعا انا فتحت الميل وده الفيريفيكيشن كود. تمام. بيقول لي اهلا وسهلا بيك. طبعا انا هبتدي ادخل باليوزر نيم والباسورد او بالايميل. فانا كده كريت الاكونت بتاعي. طيب الخطوه اللي جايه ان احنا تاني يعني في الاعاده افاده هنجنريت مع بعض الاس اس اتش كي تاني. هنا تيرمينال. تمام. طبعا في كوماند هنا ال اس. الاول انا بشوف ال اس بلست ناقص مثلا اي ال تلدا سلاش دوت اس اتش اتش اس اس اتش برضه. تمام. هنا مفيش حاجه. طب هو فين الدايركتوري اللي قلت لكم؟ هو على النكس باي ديفولت الهوم بيبقى فيه ملف هيدن. تمام. لو قلت له شو هيدن فايل هو بيبقى موجود هنا باي ديفولت في الماك على على الهوم دايركتوري بتاع اليوزر، وكذلك على اللينكس. طيب هبتدي انا اجنريت. ما تنسوش ان احنا الكوماند اخدناه. هسيب لكم الكوماند ده زي ما هو موجود على الصفحه الرسميه الدوكيومنتيشن الخاصه بالجيت هاب. فهنا يفضل ان انا اكتب نفس الميل اللي انا عملت بيه ريجستريشن اثناء ان انا ما بدخل الجيت هاب. تمام. هنا بيقول لي انا هسيب الديفولت نيم، مش هعمل الباس فريز. مش هعمل باس فريز خلاص. لو طلعت فوق تاني وعملت نفس الكومنت هيقول لي ان هنا في دلوقتي الكي بتاعك اهوت. طيب من على من على البراوزر نفس الفكره. طب حضغط عليه دبل كليك كده هيفتح مع تكست اديتور او اي حاجه. هتبتدي تشوف الكي بتاعك. هو ده الكي بتاعك. طبعا ممكن تكست اديتور بس او الفي اس كود لو نازل، لو مش نازل عندك. طيب خلاص احنا كده عملنا جنريت للكي. ناقص بقى ان احنا ايه دلوقتي؟ طيب تعالى الاول نعمل حاجه عشان نشوف طريقه التاثير بتاع الموضوع. انا هنا هكريت ريبوزيتوري جديد سريعا. تمام. بس يكون برايفت يعني ايه؟ هسميه اودو داش سي اي سي دي. بقول الديسكريبشن هسيب الديسكريبشن. انا مش هعمله بابليك عشان هيبقى برايفت. علشان نشوف موضوع الكي هقول له كرييت الريبوزيتوري. تمام. المفروض ان هو الطبيعي ان انت الريبوزيتوري بتاعك لما بيتكريت لو حد عاوز بياخد العنوان بيقول جيت كلون. يعني نبتدي هنا نشوف انما لو عاوز اكبر بس الشاشة شوية. تمام. ادي الريبوزيتوري كله. تمام. خلينا نطلع كده عشان بس نطمن ان احنا عندنا واحد اهوت فقط لا غير. تمام. برايفت. لاحظوا معايا ان هو برايفت يا جماعة، مش بابليك. طيب الطبيعي ان انا باخد العنوان بتاعه وعلى التيرمينال مفروض انا هعمل كلير
طبعا المفروض جيت كلون. طبيعي ان انت في الريبو الطبيعي تقول له جيت كلون وتحط عنوان الريبو. بيقول لك انا مش لاقي الكوماند. طيب كويس ان ده ظهر لنا. طبعا هنا انا ما خدتش ده كوبي بطريقه كويسه، فبس اطمن ان انا واخده كوبي. لا ما اخدتوش كوبي لسه. تمام. امسح كل ده تاني. تمام. اطمن ان انا كليك يمين كوبيز. يس. بعد كده هقول جيت كلون واعمل بيست. بقول لي هنا الكوماند جيت نوت فاوند. وكويس ان ده ظهر. انا طبعا عشان لسه منزل نظام التشغيل اللينكس ده جديد، فهو بيقول لي مش موجود الجيت، يعني مش متثبت. فهو ببساطه كده بيقول لك ممكن تحط الكوماند ده. انا هحط الكوماند ده زي ما هو عشان اسطب الجيت. اصلا يعني الجيت ده مش موجود عندي كسوفت وير، مش مثبت عندي او كباكج. هنا بيسالني على الباسورد. ابتدي احط الباسورد بتاعي. يقول لي ماشي عاوز تنزل الكلام ده كله. اقول له اوكي. تمام. فمبدئيا كده عشان اطمن اعرف ان انا نزل عندي ولا لا، بقول له جيت بعد كده ناقص تكتب كلمه فيرجن. تمام. بقول لك خلاص انا كده عندي. طيب هرجع تاني لنفس الكوماند. هقول له جيت كلون. بص بيقول لي اليوزر نيم والباسورد. لاحظ بقى هو ده الموضوع اللي احنا اتكلمنا عليه. طبعا انا المفروض ادخل اليوزر نيم والباسورد والكلام ده كله. لا احنا بقى خلاص عملنا ناس محترفه. عملنا الاس اس اتش كي. تعالوا بقى ندخل على الاس اس اتش كي. عاوز تعرضه من التيرمينال اوكي، عاوز تعرضه من البراوزر اوكي. خلينا نعرضه برضه من التيرمينال. هنقول كات تلدا دوت اس اس اتش دوت اس اس اتش. عاوزين احنا البابليك دوت بابليك. هو ده الكي بتاعك البابليك. خلاص ببساطه جدا. طيب ادي الجيت هاب. هنروح فين؟ هنروح على السيتنجز الاساسيه من القائمه الرئيسيه. من هنا نقول له السيتنجز. هنقول له انا دلوقتي في حاجه اسمها الاس اس اتش كي والبي جي بي. هنقول له نيو اس اس اتش كي. خلاص هسميه هنا مثلا. ممكن اسميه اي اسم. لوجن فروم لينكس مثلا. هتسميه زي ما انت عايز. هنا بقول لك حط البابليك كي. طب انا هرجع كده عندي هنا لده. هاخده كوبي. هبتدي اعمل بيست. طبعا انا هنا هحط البابليك كي. تمام. اقول له اد الاس اس اتش كي. يبقى احنا كده اول حاجه عرفنا ان احنا نضيف الكي. تاني اليو اس اس اتش كي. بسيط جدا الموضوع. وطبعا هنا بيعرض لك الكيز اللي هي موجوده. طيب نبتدي نعمل نفس الكوماند تاني. انا عاوز انسخ بقى. خلاص انا المفروض ان انا كده حطيت الكي. هل هيقبل؟ بيقول لي برضه اليوزر نيم والباسورد ده. طب ايه الموضوع ده؟ ما تنسوش ان في كوماند تاني اللي احنا اتكلمنا عليه ان انت لازم تبقى مفعله. خلاص يعني لازم تفعل الكوماند ده. وكمان في جلوبال كونفيجريشن كويسه جدا يعني انت لازم تعملها. الجلوبال كونفيجريشن دي يعني ان احنا بنعرف برضه نظام التشغيل بتاعنا. يعني هو ككوماند كده جنرال بيتحط مره واحده اليوزر نيم والايميل بتاعنا على الجيت هاب. طيب الكوماند ده عباره عن ايه؟ انا هسيب لكم الكوماند. تمام. هو ببساطه جدا يعني ادي اول كوماند فيهم. تمام. دوت كده بيبتدي يقول لك حط اليوزر نيم بتاعك. اليوزر نيم بتاعك هنا اللي هو ايه اللي انا اخترته وانا بكريت الاكونت. طب انا نسيت ومش عارف اليوزر نيم بتاعي. بدخل اشوف على البروفايل عندي. بشوف البروفايل بتاعي اليوزر نيم بتاعي ايه اللي انا كريته. لاب. ده اليوزر نيم بتاعي. خلاص واقفل تاني. قول له انتر. الكوماند التاني برضه نفس الفكره. ده يعني ده جلوبال كونفيجريشن. يعني ده يعني حاجه بروفيشنال اكتر. يعني انت لما تعمل كده بتبقى انت يعني خلاص مطمن ان كل السيتنجز تمت بطريقه يعني بطريقه 100% مظبوطه. بكتب الايميل. تنساش نفس الايميل اللي انت عملت عليه الاكونت. خلاص. يبقى انا كده يعني عملت. طب عاوز اشيك على الكلام ده كله. يعني في الكوماند ده برضه ان انا بعمل تشيك يعني عشان اشوف اليوزر نيم والباسورد بتاعي مظبوطين ولا لا. تعالوا بقى نعمل تيست. في تيست طريقه ان انا بقى اشوف ان انا اصلا الكي بتاعي تمام ظبط الدنيا ظبطت ولا لا. فهقول اس اس اتش مسافه ناقص تي مسافه. بعد كده بقول جيت ات
github github.com. بعمل تيست كده. كده خلاص. كده أول مرة بيسأل عن حاجة اسمها الفوت برنت، يعني إن الكي أقرا كده بالفعل الكي بتاعي، عاوز يعمل حاجة اسمها فوت برنت كبصمة، لازم تكتب لي يس بالطريقة دي. تمام؟ فبقول لك خلاص دلوقتي إن أنت هاي لاب اودو اللي هو اليوزر نيم بتاع اللي أنا عملته يو هاف سكسسفول اوثنتيكيتد. تعالوا نرجع بقى لنفس الكوماند اللي فوق ده، اللي احنا ما تنسوش ان ده برايفت ريبو تاني، برايفت ريبو. هقول له كده انسخ. طبعا هنا بس محتاج ان انا اقفل التيرمينال مره واحده عشان ما يسالنيش على اليوزر نيم والباسورد. انا كده قفلت التيرمينال، هفتح التيرمينال تاني. طيب في حاجه كمان لازم تاخدوا بالكم منها عشان انا نسيت اوضحها دلوقتي. انت في طريقتين بتنسخ بيهم اي ريبو، في طريقة اسمها الHTTPS وفي طريقة الSSH. خلاص إحنا حطينا الSSH، أي ريبو هتدخل عليه أي مستودع مخزن عاوز تنسخه بالطريقة دي، إحنا خلاص عملنا السيتنج الSSH كي، هتاخد بقى الكوماند بتاع الSSH. خد بالك عشان ده مهم جدا مش الHTTPS. تمام؟ هقول يلا جيت كلون واديله المرة دي كده. مبروك عليك. طبعا امتى ريبوزيتوري لو عملت LS هتلاقي طبعا ان هو اودو CICD اهو. لو دخلت عليه كمان من هنا هلاقي في الهوم، انا واقف في الهوم اودو CICD. طيب خليني انا عملت كده نيو دوكيمنت اهو، رحت عامل تكست وقلت ايه مثلا تيست. بس حطيت التكست ده، خلينا اعمل له بوش عشان نعمل تيست مع بعض. طيب انا كمان عودتكم انا ممكن اكتب بالكوماند وممكن انزل الفي اس كود، فانا ببساطه هنزل الفي اس كود. انا هنزل الفي اس كود. تمام، خلونا هنا نشوف الفي اس كود هل هو موجود هنا ولا مش موجود. هم عندهم ستور كده في اس كود. ادي الفي اس كود. ده ميزه النظام التشغيل ده ان هم عاملين لايبراري كده زي الجوجل بلاي والاي او اس ستور، عاملين ستور هي نسخه مفتوحه المصدر، وفي نسخه منها بحوالي لايسنس 50 او $60 بس جميله جدا. دي النسخه المدفوعه عامه بتاعته. تمام، هو برضه تقدر تنزله اوبن سورس لان هو في الاول في الاخر اوبن سورس، بس بيسهل عليك حاجات كتير جدا. بينزل بكميه برامج كبيره وبينزل بجرافيكال يوزر انترفيس عشان الناس اللي جايه من ويندوز لو هي صعب عليها الموضوع. مع ان احنا خلاص دلوقتي يا جماعه بقى احنا هنا بقينا نعرف نعمل اعدادات على اللينكس على الماك. الويندوز بيختلف شويه ان انت لازم تنزل حاجه اسمها الجيت باش بس، فقط لا غير يعني. وبيفضل طبعا ان انت تشتغل على مالتي او اس، يعني ما تعملش ما تبقاش متحيز لنظام تشغيل واحد على حساب التاني. ف يعني هوقف التسجيل لحد ما يخلص ونرجع تاني مع بعض. دلوقتي هو خلص، هنقول له open وهنفتح المشروع بتاعنا داخل ال VS Code. هنا بنقول له open folder الهوم دايركتوري بتاعنا، اودو CICD بنقول له open. هنا لازم نقول له trust عشان احنا بنفتحه لأول مرة. تمام، هو هنا حس على طول ان في تغيير، فهنا بيقول لي اكتب يعني بيقول لي لازم تعمل sign in one time، فانا هقول له يلا skip for now او continue to GitHub. ممكن اعمل authenticate للبرنامج ده عشان يشتغل برضه معايا وادي له authorization يعني. خلاص عشان يبتدي يساعدني في ان انا يعني يسهل عليا ان انا اعمل البوش والجيت والكوميت بطريقه سهله جدا. فانا هقول اوكي allow. اوكي تمام، هو add empty text file. اوكي yes.
انا مش عاوز الكوبايلوت دلوقتي. الكوبايلوت هو فري، وبعمل ببلش البرانش او بطلع بقى البرانش. ماشي، خلاص نقفل كده مع بعض تاني. هنبص نلاقي عندنا لو عملنا ريفرش هنا ان احنا الكود بتاعنا التكست ابتدى يطلع معانا، وبكده يبقى احنا خلاص عرفنا ازاي نعمل نجنريت الاس اس اتش كي، ازاي نعمل له الكونفيجريشن، ازاي نعمل الجلوبال كونفيجريشن، ازاي نضيف الاس اس اتش كي على الحساب بتاعنا، ازاي نعمل اثنتيكيت علشان نقدر نعمل كل الكوماندز بدون اليوزر نيم والباسورد. وبكده خلاص احنا الدرس بتاعنا انتهى عند النقطة دي، وأراكم إن شاء الله في الحلقة القادمة، وأشكركم على حسن الاستماع والمتابعة. بس.